بعدين الدكتورة عبلة قالت لي من حوالي 4 سنين. يعني إذا بدك تساعدني لا تعلقني فيه. أنا بوصلك لعندها على البيت. فرقني بريحة طيبة تضرب منك. فإذا أبو هادي عمل مثل أبو سام، حاول يلعب بدنبه معنا.